دعونا نبحر قليلا ثم نرسو في مرسى مدينة الناصرية، ومع شاعر لا يخط لنا إلا الإبداع، جاءنا محملا بالصور الشعرية. رحبوا معي بالمبدع سجاد الغريب بالصلاة على محمد وآل محمد. مدينة الغراف، الأحبة، المشايخ، زملائي الشعراء، العريس العظيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أعرف اللي سبقوني إن شاء الله ذكروا الولادة. أنا من جيت يعني جيت متأخر وأعتذر عن التأخير، كان عندي ظرف. ذكروا عيد الغدير أم لا؟ ما أعتقد إنه اللي قبل الشعراء اللي ما أنا حضرتهم، لكن أنا يشرفني في مدينة الغراف أذكر علي بن أبي طالب عليه السلام. صلوا على محمد وآل محمد. لو قالوا لك إذا صليت على محمد وآل محمد يصلى عليك محمد، شو تسوي؟ هسه احنا خلينا نزف العريس بصلاة تليق بمحمد وآل محمد. هسه اريدكم تركزون وياي شوية، بس ركزوا وياي. انا بالطريق واجت فرضية ببالي. الفرضية شو تقول؟ احنا اليوم عيد الغدير وعيدكم ان شاء الله. يقول لو كان الامام علي عليه السلام حاضرا في وقتنا الحالي واحد اعضاء البرلمان، ماذا سوف يكون رد فعل السياسيين المجاورين لعلي بن ابي طالب؟ فكر بينك وبين نفسك، ايش راح يسوون؟ انا اقول لكم ايش راح يسوون. سوف، بس ركز بس ركز الله يحفظك، بس ركز. سوف يحدث أول انفجار أمام بيت امرأة أرملة لديها 3 أطفال لتفجير هامة الإمام علي عليه السلام. معذور يا موطني، حتى بنشيدك حزن، ما ردنا منك خبز ولا ردنا منك حلم، بس ردنا منك وطن. مبروك يا موطني، بيك اليتامى غفت، هي ما غافت، تمشي بالرصيف اليتامى تجدي. مبروك يا موطني، بيك اليتامى غفت، معذور شفك بطأ، صار التقاطع حضن. ردت اسألك موطني، اهل الكراسي عرف يقربوا لك من الجذر، بيكم قرابة دماء، اضحك علي بعذر. زين العمايم شكو، شو بالسياسة بطت، كانت قبل للفقر هسه على خيرك سطت. بجروحك ايش قد لي؟ زين العمايم شكو، شو بالسياسة بطت، كانت قبل للفقر هسه على خيرك سطت. بجروحك ايش قد لي؟ وغنيت لك موطني موطني، وبقاعك ايش قد غروب، بقاعك ايش قد غروب، استشهد وانصلب وادري الوطن مو الي. بجروحك ايش قد لي؟ وغنيت لك موطني، وبقاعك ايش قد غروب، استشهد وانصلب وادري الوطن مو الي. يمتى تحس موطني مو دمنا شق الظرف، وهدومنا مبلله بللها صوت القصف. يمتى تحس موطني وتلبس قلاية فرح، وتندار بيك الشمس تعميل عين الجرح. عذرا سيد العراق، تمنيتك رجلا لمزقت قميصك من العتاب. هين عليك ولدك طايح بليلك ولا لمضل فوانيسك. يمتى تهزك الشيبة وتشيل الطاح ونرجع محابيسك. يا بعقال الثقيل الثقيل، القاع توجعني، ليش الفوق صدرك يشتهيه الموت وانت بجرحك الذني. خذوا منك 1000 نجمة و700 حلم كادود لمتونك، خذوا منك قلادة وشاب والحنة شفت وانطمت عيونك. كاف الوادي من ذلت يا ابو النهرين، كاف عيونك تدور الشاب الزين، كافي ملوحتك عزت شواطيهم، كافي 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 الوادي من ذلت يا ابو النهرين، كافي عيونك. الشاب الزين. كاف ملوحتك أذت شواطيهم، كم شمعة خنقها الريح وقت انقط صوانيهم. يا البيك العشق ممنوع ممنوع، طايح لك شهيد تفصل ضبه شموع. بيك العاشقة بلايا سهر ذبلت، قاعك خذ بطنها بشم سبع حبلت. بناتك لبسن الفضة وشعرهن شاب، بناتك حضرن للنوم قلف ستة وخدرهن طاب. تماثيلك حجن حسن نحيب الناس، متى تفقيتهن وتحرك السياب. يا سولة وطن ما ينفهم صبحة، أميزة من المتن شيبي أثر تابوت. وشمع الطاب قلبه لياكل بجرحه، يا الشفك شعرضه ووجهك ولاية، يا الشفك شعرضه ووجهك مراية. بشبابك اسست بالمقبره ولاية، وحكاية الذليل يخاف شابع موت طشوها على وجهك لم الحكاية. يمتى الثور يمتى الثور مو يبسة القطرة بقصة الناطور. يمتى الثور سلاحك زنجر وركضوا على الشاجور. يا بن فدعه الزلمة بشاربه بصدعه، الزلمة يهد قبل ربعه، خذوا منك جفوف وما يقوم الزم هواهم وقطع بقطعه. قوم احفر قبر وتلمس اطفالي، مني في ضميرك تلقى شتالي. الوطن بماي للعطشان، الوطن يتمرجح وخضران. يمتد في الشواربنا ويمتد سكت البطران. صلوا على محمد وآل محمد. قصيدة لأول مرة تقرأ، وشرف إلي أقرأها قدام أهل الغراف، أهل وناسي بعد قلبي. وادمنا شعجب شو تاه معدنها، وادمنا شعجب شو تاه معدنها. العين الحبلة طلقت شو كثر ونها، البي جدحت وفى طفت عيون الناس، والمغرب الكلامة كلمة يدفنها. لا ظلت بتون تفرح الجناز، ولا دمعة تطيح وينفضح ظنها، ولا شك زيج طر عيون اللي يعزون، ولا كلمة بخت ينزار مسكنها. هي المشكلة اللي ما بي ترافه يعيش، هي المشكلة اللي ما بي ترافه يعيش، والمنك طوف التربان تحضنها. من عدها وعرفت القصة ليش تطيح، لأن طاحت القطرة ويبس موطنها. إيش ما تشلب بجف يروح ظهره وياه، طعنوا بيها سولة جفوف قاطنها. يمتى التوب متنج يشيل التابوت، مو خفقة سيوف بظهره حسنها، مو ثقلن براسه وطاب بي العيب. إيش ما عثرت مورت القاع اشيلنها، مو قلة وعي من يهتز الفنجان، بس الدلة نثية وعيبه هزنها. كل شلبية يدرك باليموت يموت، من تموت قصة بيسة شفنها. لا هي جسد وتلمها بالتابوت، ولا بيها مكضة وشيلة زتنها. بيها هواي وادم بالبتون تعيل، مرة حزامة شدها ومرة فلنها. سالفة الطعن تنضاق ما تنشاف، تنضاق ما تنشاف. احط شفافي فوق الطعنة ضوقنها، كل ما غزرت تنفطر بي ضلوع. هضيم الروح بيهم حيلة شدنها، ما يكبر جرح تكبر عيون وياه، حتى تطيح ناس كبار اشوفنها. مستغرب شلون الوادم تظل هيج، يمتى ترد قصصها ويرد معدنها. من وصلت المتني وسامر النيشان، جروح اليابسة بكل حيله غمنها. وبسلامتكم الله يحفظكم.